هاي شنو؟ اوه، هذا صاحبي الوحيد كان يبيع لي بلاش خطيه، طبعا من وراي عزل، قلبه مكتبه، اقفص عليه يوميا. هسه شلون؟ انا لازم اخابر صاحبتي. خل اشوف رصيدي يكفي لاجراء مكالمة؟ اوه، مو قلت لكم طلعت هاي انه رصيدك هو نصف دولار. خوف، شلون لعت؟ لازم اقفص له على واحد. ايه هاي خوش صيده، بلكي يعبي كارته ب 30. اي يلا يلا راح يطب للحله. اي يلا يلا. تردد امام الهدف، افلت، دخل الشبكة، بلكي يعبي ب 30. انه رصيدك هو $0. واو. سبحان الله، محل ثمين ما بي ولا واحد، وينه ما تفرهدش؟ يا يابا يا ابوي، شنو هاي؟ دي يما استراحة. قتلتني، خرعتني، مو بس خرعتني، شوف قلبي يدق زين، يدق زين. لا تحسبني قتلتني، عبالي شنك مولده يا معود، مثل هاي المولده تورور تورور. صوت مولد، حياتنا قبلناها تورور. قل لي وين ابو المحل بعد عمك؟ تفضل عمو، انا ابو المحل. شو امه وين؟ تجد عمو تجد. انت ابو المحل؟ اي ابو المحل. برك زعطوط عايبين بيك هاي المالية كلها. شنو انت صدق عند ابو المحل؟ طبعا عمو طبعا. انت تدور هذا المحل؟ طبعا كل الشراء هيك يجي. ما شاء الله ما شاء الله. اي ظلت مزعطه في المحلات. الضحك بعد عمك عندي طابوقه. طابوق شنو؟ الطابوق موبايل، ايش ماله؟ موبايل. عمو نسيته، مو هذا قديم. احنا ناس قدماء. اريد لي كارت ابو العشرة. كارت شنو؟ كارت هذا ماله. عمي شنو رايك لو اعطيك دمعه؟ اوه، قضينا عمرنا نبكي، شو اسوي بالدمعه؟ شوف عيوني غرقت من البكي. عمي مو بكي، دمعه جهاز، كل شيء الحكي بيني وبينك، كل شيء شوف بيه. وتك تك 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 تك. شنو رايك؟ شنو كل شيء بيه؟ يعني لا ولا قام مقوي ولا وتخزع. عز اعطينا كارت ابو العشرة يلا. العفو، هسه توني بعت اخر كارت. ابو العشرة بس. ايه بعدها. امرنا لو اعطينا ابو العشرين. ابو العشرين هم قبل ربع ساعة خلاص. شوف الحظ، شوف الفقر. عمو شنو رايك لو اعطيك ابو 30؟ ابو 30؟ اي عمو. ايش كثر قيمته؟ قيمته بالعراقي يعني يسوي 45,000. 45,000؟ بس نفس الشيء افيدك. 45. اي عندك؟ لا طار التقاعد شا. هاي 25. اي. ايش خاف فرقها بعد عمك، خاف لازق وياها واحد. ماكو؟ وهاي 10. 35. 35 ايش قد؟ 45. 45 هاي؟ لا هاي 35. خوش. بعد 10 بعد 10. تعرف؟ اي اعرف. قلت غشمرك عبالي زعطوط. وهاي 5. ايش احس سلايه من قلبي تطلع. صار ايش كثر؟ هاي صار 40. 40. عم هذا راتبك؟ اي عم انت قاعد هذا. قاعد. اي فركه عم فركه، خاف لا تشوي وحده. ماكو. يما هاي 5. 45. 45. اعطيني كارت. اعطيك كارت بال 30 مو؟ اي. عمي شنو رايك لو اعطيك جهاز دب؟ دب عمي شافينا شرك احنا والدب شنو كجا مرحبا. لا خلينا. عظيم. لا يبقى عندك 40 سنة. 40 ايش بان عندي؟ انا قاطع كرنك ما طول لي شهرين بعد. يلا. لا هذا زايد عليك. العمر طول اشكرك رحم الله والديك، تعطينا الكارت بعد يا عمي. ما شاء الله محل ثمين وحاطين به هذا الزعطوط. اي شنص كذا. لا وادم عنده فلوس، وين تودي ادخل الجهات تلعب بيها. لو اخذ لي من هذا ابو الدمعة مثل ما قال عليه هذا الزعطوط يطلع كل شيء وكلاشي واتفرج عليه. لا عيب، رجال كبير انا مش مال دمعه. اجهزة ثمينة وخلينا بيد هذا الزعطوط. وين رحت بويته؟ وين؟ تفضل عمو. ها كارت ابو 30. اي كارت ابو 30 مجانا مطيه من بيت الخلفك، شهر مش اخذت 45 نص التقاعد اخذته. خابر منه بعد شهرين ولا يهمك. ولا يهمني؟ ابد. اي ما شاء الله، شكرا لك. اشكرك عمو. في امان الله. الو مع السلامة. سلم لي على ابوك. الله يسلمك. ما شاء، دير بالك على المحل مو شيء. دلل عمي دلل. شلون ورطه. الله يساعدك عمي. هلا عمي تفضل. بلشت تدخل لي هذا الرقم مال الكارت. والله عمي كان بطل عني، بس اعذرني عندي شغل. تغسلت، يلا عنده شغل. اللي يقول هسه السفن مالته غرقانه، هي كلها عطاله بطاله. يا اخي شو انا ما اعرف بس خطيه، لو اعرف ادخل الكارت. يما ايش بك حجي؟ هو هذا الدبل قال ابيع لك اياه، بس هذا مو بالكاميرا ابو ثرب. حجي احكي ايش بيك شكو؟ عمي هذا شلت النايلون مالته، بس ما اعرف ادخل الرقم بعد عمك. ما تعرف تدخل الرقم؟ اي والله. صار. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحة؟ يا هلا. يا اخي دخلت انا اشتريت موبايل جديد، شلون يدخلون الرقم مال الكارت؟ ايدك بيدي، هم انا ما اعرف. صدق؟ بس هذا الخير راح انا بس الطريقة يعني. اي هسه الطريقة هسه اعلمك. نجمة؟ الطريقة. نعم. باوع النبي. إيه. هاي الطريقة. بس احكي بصوت عالي بلا زحمة. اي نجمة. ليش بصوت عالي؟ شو تشر علينا انت؟ لا العفو. يا صح المدام. اسمع. فلوس الكارت طلعت. اسمع عمي. ايه. نجمة. إيه. 1 اعرفهم. 2 3 نجمة. لا نعرفها، نحكي بصوت عالي ارجوك. ها؟ نجمة تشكو. معلم اذا حفظ الطريقة. انت ملزيت روحك ويانا. يا طبخ قل لي طريقة. لا مو شوي سمع ثقيل. شاب بعد عمك الدنيا هنا. لا والله لا زحمة عليك. لكن زحمة ماكو. رد لي اياه. اعطينا حاج، اعطينا خلينا هذا سويت البيت. سوي بالمفتاح باوع. هاي تفكر الرقم. باوع. نجمة وقمر راح اشكل. في نجمة وقمر. بس نجمة. نجمة 1 2 3 نجمة. اسمع حتى واحد. نعرفهم. نجمة 1 2 3 نجمة. مو انا افرز الزلمة ما يسمع. نجمة شرطة النجمة. يلا عمي يلا. ضحك انت شنو؟ اسمع. هاي هسه شنو تدخل؟ 3 3 3 3 3. افتهمت يابا. 7 7 7. رحم الله والديكم. شنو صدق؟ دخل حجي خلي يسوي. يلا. 9 9 9 1 1 5 5 0 0 6. دقيقة ورا 6 شنو؟ يا اخي ايش بك مستعجل؟ افهم الرجال على كيفه. انت شو حاط روحك؟ يلا 6 6 0 8 8 4 4 4 4 4 4 4 4 3 3. اوقف. الاخير انا هذا ايش قد هو الاخير؟ الاخير 3 3. انا بيدي ادخل الاخير. 3 دقيقة على كيف خلينا نشوفه. الاخير 3. ها هي؟ دو شباك. يا اخي مو باردة ديني. ليش هذا شباك؟ لا خلي هواء ذيب يدخل عليه. هم دو شباك. دوس ال OK. هذا ال OK قبله. حلو. طلعت لي هاي من صوت المنشول. اما رصيدك هو 36 ونصف فلت. هسه دوس ال OK. اي حجي دوس ال OK. OK. طقيت. اي بعد خالد احكي غردي. ها ايش بيك؟ شو تقول؟ احترقت. احترقت شو؟ حريجه صارت عندي. شنو احترقت حجي؟ هي تقول احترقت. هاي البت هذا. اي هاي البطاقة تقول احترقت. لا حجي خاف نايمة نحسانه. دوقف هسه راح اشوف لك اياها. شنو؟ تقول بطاقة محترقة مالتك حجي. بطاقة؟ وين لاقيها بالزبل؟ محترقة؟ ايه. 45,000 دينار. ايش ما حاطط قلب انت قاعد. احترق انت قاعد. واحترقت البطاقة. اي حجي. وما حرقني الا هذا ابو بريص قتلني هذا. ايش ينطنط نطنط. اي عيني ابوي.